5 استخدامات مفيدة لضغط بزر الفأر الأيسر مرتين. أول هذه الاستخدامات إذا كان عندنا جدول مثل هذا الجدول الخلايا، عرض الخلايا لا يتسع للمعلومات اللي فيه، نجي نعلم الأعمدة اللي فيها الخلايا أو فيها الجدول أو نكبس كبستين على الفاصل بين أحد هذه الأعمدة وبتصير بتتوسع الأعمدة. الاستخدام الآخر هو إذا عندنا هذا التنسيق بدنا ننسخه أكثر من مرة، نجي لزر أيقونة النسخ تنسيق ونكبسها مرتين وبعدين نجي على المكان اللي بدنا ننسخ عليه تنسيق وننسخه مرة ثانية ونهرب بعدين من هذه التعليمة بإسكيب. 3 إنه إذا بدنا ندخل أي خلية ونعمل فيها أي تعديل نكبس مرتين داخل الخلية وبتصير بالإيديت مود. كذلك الحال إذا بدنا نغير اسم أي صفحة في البرنامج. من أيضا الاستخدامات المفيدة هي إذا كبسنا على أي اسم قائمة كبستين فتنطبق على القائمة وتتوسع عند الكبس، وإذا كبسنا جانب الاسم أو على الشريط اللي فوق اسم القوائم شريط القوائم فبيظهر وإذا كبسنا مرتين على أيقونة الإكسل هذه يفترض إنه يغلق البرنامج ويغلق البرنامج. وشكرا.